علشان تعملي ورقة لحمة صح لازم تعمليها بالطريقة اللي هعملها معاكي دي، تحفة جدا، طعمها وريحتها حاجة في منتهى الجمال. هنصلي على الرسول صلى الله عليه وسلم ونقول اللهم بارك، ويلا بينا كده نشوف ورقة اللحمة الخطيرة دي هنعملها ازاي. ما تنسيش بس لو بتشوفينا لأول مرة تشتركي معانا علشان خاطر توصلك كل وصفة هننزلها بإذن الله. أول حاجة احنا معانا ما شاء الله كمية كبيرة من اللحمة قطعناها، يعني أنا كل فرد هحط له قطعة لحمة حمرا مع قطعة ايه صغيرة ملبسة كده، هنوازن يعني. فهنا انا بعد اللحمه علشان خاطر اعرف ان انا هعمل كام وجبه. فما شاء الله عملنا تقريبا كده 120 وجبه من اللحمه، يعني اللحمه كانت قطع كبيره وانا واصحابي قطعناها. تمام. بعد ما قطعت اللحمه بقى، طبعا اللحمه ما بتتغسلش يا جماعه، في حله كبيره هبدا ان انا احط معلقه من السمنه، معلقه كبيره واستنى بس السمنه تسخن. وبعد كده انا حابه بس اشوح اللحمه واديها تشويحه حلوه قوي كده واصدمها قبل ما اضيف لها اي مكونات. تمام. فاحط بقى قطع اللحمه بالشكل ده. زي ما اتفقنا عدد الوجبات النهارده هيكون معانا تقريبا 120 وجبه، علشان خاطر اللي بيسالوني بس عدد الوجبات بالنسبه للتكلفه يا جماعه. بصوا، في ناس بتكون متطوعه جايبه لنا حاجات كتير، في ناس متطوعه باللحمه دي، وفي ناس متطوعه بالرز، وفي ناس متطوعه بمكرونه. فبصراحه يعني ما باخدش فلوس، او احنا الفريق بتاعنا ما بياخدش فلوس من حد الا العزيز ليه، علشان اكون واضحه معاكم وصريحه يعني. العزيز ليه والصديق ليه ماشي، التعامل بينا بالفلوس عادي مش في مشكله. لكن لو اي حد تاني لا، المطبخ مفتوح، واللي حابب بقى يجيب حاجه بيجيبها يعني. فعلشان خاطر الاسئله دي والله انا جاوبت عليها قبل كده، ففي ناس برضو مصره ومصممه وبتدخل الخاص. انتوا تابعوا الحلقه واسمعوها للاخر وانتوا هتفهموا كل حاجه. تمام. تعالوا بقى اما اقول لكم كده، انا ضفت اعلى اللحمه، ضفت بصلتين قطعتهم اربعه، وضفت ورق لورا وحبهان وقرنفل ويعني ايه وعودين من القرفه كده، وقلبت اللحمه تقلبتين ثلاثه كده لحد لما اغلب قطع اللحمه غيرت لون. معايا ميه سخنه بقى، انا هسوي اللحمه في شويه ميه صغيرين مش كتير. تمام. نغطي بقى على اللحمه، ودي حله تانية عملتها بنفس الطريقه. هنا بقى كان في حد بيقطع كوسة، وحد بيقطع جزر، وكذا حد تاني بيقطع البطاطس، علشان خاطر الخضار بتاعتنا تكون متشكلة كده. فعلى ما يخلصوا بقى تقطيع الخضار ويجهز، هكون عملت ايه حلتين رز حلوين كده بالشعرية زي ما قال الكتاب بالظبط. الحلة دي ما شاء الله كبيرة، دايما بعمل فيها رز، ربنا يا رب يجازي كل ما يطوع خير. حطيت كوبايتين زيت على سمنة، واحط كده يعني تقريبا اكتر من ربع كيلو من الشعرية. احمر بقى الشعرية كويس جدا لحد لما تاخد لون ذهبي. وكمان الحلة التانية الصغيرة انا قلت انجز وقت، لان احنا هنعمل ما شاء الله كمية رز كويسة برضو. هنعمل 18 كيلو رز. تمام. فانا قلت يعني اعمل حلة كبيرة وحلة صغيرة في نفس الوقت. فاول ما الشعرية بقى اتحمرت بالشكل ده كده، على طول بقى هضيف عليهم الرز. تمام. ل 120 وجبة اخدنا 18 كيلو رز، والاطباق متعبية رز كويس جدا كمان. خلاص بعد كده بقى الرز مغسول ومتصفي من المية. قولي لي بس كده رأيك في الكومنتات في ايه وجبات الاطعام اللي احنا بنعملها. وبالنسبة للناس اللي بتقولي اللي بيعمل خير مش بيصور، انا مطبخ وده شغلي فلازم اصور. تمام. في حد كده بيدخل يتفزلك شوية يعني، ده شغلي. ما علينا. انا حطيت هنا في الحلة دي تقريبا كده 5 كيلو من الرز، والحلة التانية هحط فيها 2 كيلو ونص من الرز. وباقي الرز هنعمله بنفس الكمية في حلل كبيرة كده وبنفس الطريقة. خلاص الرز بس نديله تقلبتين تلاتة كده من الشعرية والمية سخنة علشان خاطر تنجز معانا، ونظبط الملح. تمام. بصوا بقى كلنا بنشارك، بنكون واقفين كذا ايد في المطبخ، فكل واحد قدامه حاجة بيعملها. هنظبط بقى الملح وهغطي على الرز واسيبه اول ما يغلي كده ويبدأ ان هو يتشرب المية يا جماعة. ههدي عليه النار واقلبه من وقت للتاني لحد لما يستوي. تمام. ده بالنسبة للرز. نركن بقى الرز على جنب شوية كده. خلاص. وهنجيب بقى هنا 5 بصلات كبار او 6 بصلات كبار، معلقة صغيرة مليانة فلفل اسود، نص معلقة من البهارات المشكلة، معلقة كبيرة من الملح، شوية كزبرة مطحونة. وهتبدأي بقى انك تتبلي او تدبلي البصل وتخرجي المية بتاعته علشان خاطر نتبل الخضار. الخطوة دي حلوة قوي، هتضيف للخضار بتاعتك نكهة ظريفة. شوية كمون كمان، وقلبي بقى وادعكي بقى خرجي المية.
خلاص هنا بقى كانت ما شاء الله الخضار كلها جهزت واتغسلت غسله تمام. هنا انا حطيت نص الكميه في الطبق ده ونص الكميه في طبق تاني واسع. كميه البطاطس بصوا انا عامله لكل فرد حبه بطاطس، ولكل الفرد تقريبا يعني حبه كوسه، والجزر لا اقل شويه. حطيت بقى البطاطس على الكوسة على الجزر على بصل متقطع، يعني أربعة متقطع 4 قطع، على طماطم مفرومة في الخلاط، على معلقة كبيرة من هريسة الفلفل، على معلقة كبيرة من التوم المهروس. بصوا بقى مفرزين التوم فجمد في بعضه، بحاول بس أخرج توم. وكمان هنا هحط كم شوية من حلقات الفلفل مقطعين كده، هم نسيوا يقطعوا الفلفل حلقات فمقطعين الفلفل ايه، بصوا حته كبيره. المهم هقلب بقى الخضار مع بعضها، بس هتبله برضو، يعني شويه التوابل اللي انا ضفتها على البصل اللي انا حطيته عليهم مش كافيه، فهتبل الخضار فلفل اسود. انا بحط هنا وهنا ملح، هنا وهنا 3 معالق كبار من الملح في الحله الكبيره دي، و3 معالق كبار في الحله التانية. وهقلب بقى الخضار مع بعضها كويس قوي. بصوا بقى اتاكدي انك مقلبه كل المكونات دي. الحله الكبيره التانية دي فيها نص الكميه التانية ما شاء الله. بصوا بقى الخضار متقطع كبير شويه، واللحمه انا مش هسويها 3/4 سوا، انا هقطع اللحمه معلش انا هسوي اللحمه سوا كامل، علشان خاطر لما تدخل بقى في قلب الخضار دي، بصوا بقى تدوب كده، تبقى قطعه اللحمه دايبه كده. بصوا بقى هنا بقى جهزنا ورق حراري وورق زبده. بحط كده الورق الحراري وفوقيه ورق الزبده، واحط بقى مغرفتين من الخضار. بصوا يا جماعه بالله عليكم، الخضار ده اي حد متطوع فيه وجايبه، واللحمه ندعي لهم بقى بصلاح الحال، وندعي لهم بقى بالشفاء، واللي مطلع اي حاجه دخلناها في الاطعام النهارده لوجه الله ربنا يتقبل منه. واي حد برضو مدخل لنا حاجه في الاطعام النهارده او اطعام كل يوم صدق على روح والده او والدته او اخته او اخوه، ربنا يتقبل منه. فربنا يتقبل منا ومنكم جميعا صالح الاعمال. بصوا بقى ورقه الزبده علشان خاطر بس الصحه، بنهتم بالناس اهو. بنحط ورقه الزبده بالشكل ده. ومروان ما شاء الله ربنا يشفيه يا رب، مروان يا جماعه مريض كانسر، ادعوا له ربنا يشفيه. كان مساهم معانا في الاطعام النهارده، فكان حابب بقى ان هو يحط لي الخضار. فبالله عليكم كل اللي يشوف الفيديو النهارده يدعي له ربنا يشفيه، وكل تحاليله وكل اشاعاته اللي بيعملها وكل حاجه هيعملها باذن الله تطلع كويسه، وربنا يشفيه هو واللي زيه يا رب. بصوا حلوة قوي ساعة المشاركة، والكل حابب يشارك في الخير، والكل حابب يشارك في ديت، يعني حاجة حلوة قوي. خلاص بقى هنا انا حطيت الورق كله، ورق اللحمة بقى اتقفل كويس وترص في الصاج بالشكل ده، والفرن كمان تولع وسخن. هحط بقى في كل صينية بالشكل ده كوباية مية كبيرة علشان خاطر بس الورق الحراري ما يلزقش في الصاج. تعالوا بقى نرص الصواني بالشكل ده كده. ما شاء الله الفرن ده بياخد معانا 8 صواني، الصيجان او الصواني كلها اترصت بالشكل ده ما شاء الله. في كل صينيه حطيت فيها ميه، والفرن بتاعنا متولع على اعلى درجه حراره. هتاخدي بصوا نص ساعه على اعلى درجه حراره، ونص ساعه تانية هدي النار، وسيبي ورقه اللحمه في الفرن ساعه تمام، او ساعه وربع بالكتير. طبعا كنت من وقت للتاني ببص عليها، انا اديت لك الحراره المظبوطه، اول نص ساعه نار عاليه، نص ساعه التانية نار وسط تمام. تعالوا بقى كده يعني من وقت للتاني، بعد مرور ساعه الا ربع بدات ان انا ايه اطلع الورقه وابص عليها، اضغط على البطاطس والجزر والكوسه تستووا تمام كده كده. انا مدخله اللحمه مستويه، ما استووش برجعها في الفرن تاني شويه. لكن هنا ما شاء الله كنا بدأنا نغرف الوجبات. كان الوجبه عباره عن رز بالشعريه ما شاء الله زي ما انتم شايفين، وورقه اللحمه وشويه مخلل تمام. الوجبات دي اتوزعت بألف هنا وشفا. حابه بس اوريكم سبحان الله كل ما افتح ورقه ما الاقيش فيها كوسه، بس حابه اقول لكم ان احنا في كميه خضار تانية كمان ضفنا فيها بسله وزودنا جزر تاني، يعني خضار متظبطه بألف هنا وشفا. اتمنى حلقتنا النهارده تكون عجبتكم، ومع السلامه.